insertion d'un graphique. ملي كنمشي كنعمل ان جرافيك او ميبيان كنلقاه هو هنايا متواجد، وفي انسيرسيون كنلقى انني كيمكن لي نعمل انسيرسيون تاع جرافيك. دونك ملي غادي نضغط على جرافيك اوتوماتيكيا كيطلب مني، كيعطيني واحد الشاشه، هاد الشاشه بحال تاع الاكسل، كيطلب مني اول شيء الشكل ديال الجرافيك اللي باغي. عندي الا بغيت هيستوغرام، عندي عدة اشكال تاع هيستوغرام، يكفي انني نضغط عليهم وهو كيعطيني نظرة على كيفاش غادي يكون المبيان ديالي. كاينه كور، سيكتور الى غيره. دونك الا بغينا نعملو هيستوغرام اللي كيتستعمل كتير هو هذا الاول، كور اللي كيتستعمل كتير هو هذا الاول، وسيكتور اللي كيتستعمل كتير هو هذا الاول. دونك هيستوغرام كنختار الشكل، ما كيبقى عليا الا انني نعمل اوكي. اوتوماتيكيا كيفتح اكسل، كنلقى هنا اون فونيتر تاع الاكسل، وهنا كنلقى لي دوني ديالي، كنلقى الاسماء اللي كاينين هنا متواجدين هنايا، هذا هو المفتاح، وكنلقى المعطيات ديالي هنايا. دونك الا بغينا نغيرو في المعطيات كيمكن لي نعمل هنايا، كنمشي كنكتب اوتوماتيكيا است، كنكتب اوتوماتيكيا هنايا كيتغير. هنا بدلنا است ويست نور سود، كنلقى بلي ان تغيير عندي. الا كيمكن لي نعطي باغ اكزومبل مثلا السنوات 1980 1990، كنمشي كنضغط في الخانة اللي باغي نغيرها 2000، كنعمل اونطري، كنلقى بلي ان المفتاح اصلا كيتغير. يعني هنا كنمشيو كنشوفو كمثال هذه الجهات تاع الشرق هي هذه، والمعطيات عندي الازرق المعطى تاع 1980، يعني هذا المعطى تاع 4.8 اللي متواجد في 1980، يعني هذا هو 2.4 وهذا هو 2. لإضافة معطيات أو إزالة المعطيات. للإضافة كتكون عندي سهلة، كنمشي غادي نمشي كنكتب أمامها 2010، أوتوماتيكيا كيضيف لي المعطى نتاع السنة تاع 2010، وكيوضع لي واحد ليسباس فارغ هنايا. الآن هاد ليسباس ملي غادي نعطي المعطيات ديالي أوتوماتيكيا كتغير في المبيان. باغ اكزومبل هنايا 3 2.7 4.1 4. كنلقى اذا بغيت نغير شي معطى، باغ اكزومبل هاد المعطى هذا تاع 4.3 اللي هو هذا هنايا الاول، الا عطيتو تقريبا رقم 1 غادي تشوفو بلي ان غادي يتقلص الواحد. انا نعمل التغيير اوتوماتيكيا، والتغيير كيوقع في المبيان. 4.3 اللي كانت كترجع عادية. هنايا ضفنا معطى نتاع السنة، ولا بغينا نضيفو معطى آخر هنايا كنكتب تحت في آخر خانة، وأوتوماتيكيا كنلقى بلي إنه كيعطيني المكان الخاص بالمعطيات اللي غادي ترسم في المبيان. ما يبقى عليا غير انني نعطي الارقام الخاصة من هاد المنطقة هادي. الآن كنشوف بلي ان عندي 4 سنوات و5 المناطق. إلا بغيت نقلص من المناطق كيمكن لي نمشي ونعمل سوبريمي
لهاد المنطقة هادي اوتوماتيكيا كتعمل سوبريمي، ولكن كنلقى بلي مازال متواجدة في الميبيان. كنمشي هنايا في هاد المنطقة هادي كنلقى بلي عندي هنايا واحد المربع صغير، واحد العلامة عاملة بحال هكدا. كنمشي لهاديك المنطقة وكنضغط وكنصغر المنطقة ديالي. اون فوا كنصغر المنطقة ديالي كنلقى بلي لي دوني ديالي الآن كيقتصروا غير على 4 المناطق. كنمشي لهاديك المنطقة كنلقى بلي هنايا اش كيمكن لي نعمل ملي كنمشي كنبغي نصغر. كيمكن لي اما كنمشي على الشمال ومن بعد كنطلع الفوق على اليمين. دونك خلينا نولي نجربها. كنمشي كنضغط تماكين كنمشي على الشمال كنقلص كنطلع على اليمين كنقلص. المعطيات الاخرى راها باقيه، ولكن اللي معتمده هي اللي الان عليها هاد الالوان هادي. بغيت نزيد نكبر كنمشي لهاديك المنطقه وكنزيد نكبر في هاد المنطقه هادي. كنمشي لهاديك النقطه اللي متواجده تماكين وكنضيف المعطيات اللي باغي. الان كيمكن لي نغلق النافذه اللي كندخل فيها المعطيات. ملي كنبغي نرجعها انني نبغي نعمل تغيير، هنا ملي كنضغط على الجرافيك كنلقى عندي بلي الفوق عندي ميزون فور وعندي كرياسيون. اللي كتهمني بالدرجه الاولى هي هادي، الثانيه هي هادي، الثالثه هي هادي. غادي نبداو من هادي موديفي لي دوني. موديفي لي دوني هي تغيير المعطيات. ملي كنضغط عليها كيرجع كيفتح لي لا فينيتر ديالي وكيمكن لي الان نعمل التغيير اللي باغي، والتغيير كيوقع في الجرافيك وكنسد. دونك كنضغط هنايا كنمشي لكرياسيون كنعمل تغيير المعطيات كيفتح لي النافذه اللي كنت غلقتها. كنشوف هنايا بلي عندي في الجرافيك ديالي عندي لو تيتر الفوق والمفتاح لتحت. اذا بغيت لو تيتر يكون الفوق والمفتاح على اليمين، او بغيت اي شكل اخر مختلف على هذا الشكل هذا، عندك اش كاين عندي هنايا. عندي ملي كنضغط على الجرافيك في كرياسيون عندي ديسبوزيسيون رابيد. في ديسبوزيسيون رابيد ملي كنضغط عليها كيعطيني عدة اشكال. بالنظر ليهم كيمكن لي نعرف اش كاين. دونك الا بغيت انه يكون عندي عنوان الفوق ومفتاح على اليمين، كنلقى بلي اللي كيعطيني عنوان الفوق ومفتاح على اليمين هو هذا الشكل هذا. ها هو المكان تاع العنوان اللي بالاحمر، وهو المكان تاع المفتاح. كنلقى بلي هنايا عطاني مسائل دخل حاجه في حاجه في بعضها. دونك لان الشكل تما كيعمل بلي كاين ان غرافيك على ان اوتر غرافيك. كان بالامكان ديالي نختار هذا ونشوف العنوان اللي عطاني هنايا. عطاني العنوان ماشي نتاع الجرافيك كامل، ولكن العنوان نتاع المعطيات اللي عندي هنايا في الاكس والمعطيات اللي عندي في هاد الايكغيك. انا بغيت حتى العنوان يكون عندي. اجي نشوفو اللي كاينه هادي اللي فيها تقريبا اجمالي كامل، فيها عنوان الفوق مفتاح على اليمين، وضاف لي حتى العنوان تاع لي زاكس ديالي الاكس والايكغيك. هنايا ملي كيكون عندي الجرافيك كيمكن لي نضغط على كل حاجه على حده. دونك الا بغيت نعمل هنايا تغيير تاع العنوان كنضغط تما وكنعمل لو نون. الا ما بغيتش هذا العنوان هذا لتحت كنضغط كنسيليكسيوني وما عليا الا انني نعمل سوبريمي في الكلافي، هو اوتوماتيكيا كيتمسح. كنضغط عليها كنعمل سوبريمي في الكلافي اوتوماتيكيا كيتمسح.
كنلقى هنايا بلي ان عندي واحد الزائد. هاد الزائد كيمكن لي ايضا انني نظهر او نخبى معطيات اللي عندي هنايا. باغ اكزومبل التيتر دو غرافيك الا بغيت نخباو كيمكن لي نعملو طاق بحال اللي عملتلو سوبريمي، بغيت نولي نظهرو كنولي كنظهر. التيتر تاع لي زاكس هنايا كيمكن لي نظهرهم بزوج، اولا كنختار شكون فيهم اللي بغيت نظهر. عندك اخر وحده غادي نشوفوها في كرياسيون هي اننا نشوفو موديفي الغرافيك. ملي كنعمل موديفي الغرافيك كيعطيني البوسيبيليتي انني نغير الغرافيك لشكل اخر. باغ اكزومبل الغرافيك د الاعمده الا بغيتو غرافيك كيكون فيه كور كيمكن لي كنختار الشكل. اش عملنا موديفي تيب دو غرافيك كيعطيني هادي. كنمشي كنختار الشكل ملي كنحدد انني الشكل اختاريتو هنايا كيبقى لي انني نعمل اوكي، و لو غرافيك ديالي كيتغير للشكل الجديد. بور لي غرافيك اللي هما فيهم غير معطى واحد، مثال ما عنديش هاد المعطيات اللي هنايا، بعد ما عملنا لهم سوبريمي كنضغط هنايا عليهم، وفي هاد المنطقة ضغط على البوطون اليمين وعملت سوبريمي. كمثال ندير لو نور، لو سود، لست، وست. دابا اللي بغيت نشوف ان هذا ما نعملوش بهذا الشكل هذا، ولكن بغيت نعملو بشكل دائري. كان في الامكان من الاول كنختار الشكل الدائري وكنعمل اوكي ونعطي المعطيات، اولا كان بالامكان ديالي واخا انني عملتو فحال هكا كنمشي كنعمل موديفي الغرافيك وكنمشي للسيكتور وكنختار الشكل الدائري. اللي هو انتريسون ومهم في هذا الشكل الدائري انني ملي كنمشي كنعمل ديسبوزيسيون رابيد انني كنختار هذه كيعطيني البوسيبيليتي انني نعمل النسب المئويه على الغرافيك ديالي. يعني بلا ما كنعمل الكالكول تاع النسبه المئويه اوتوماتيكيا الحاسوب كيعطيني النسبه المئويه. الغرافيك كان عندي فحال هكذا كنضغط عليه كنمشي لديسبوزيسيون وكنختار الشكل اللي فيه النسب المئويه. عندي 1 2 3 هاد الاشكال. هاد الشكل كيعطيني المفتاح لداخل في الدائره. هنا كيعطيني غير النسبه المئويه، هنا كيعطيني غير نسب مئويه. غادي نزول العنوان، بغيت نكبر شي شويه هذا حتى المفتاح غادي نزولو ما كان مشكل، لانه بغيت نشوف هذا الشكل هذا كيفاش عامل. ملي كنضغط على الدائره كنلقى بلي انه شكون اللي سيليكسيوني. هذه الى سيليكسيوني وهذه الى سيليكسيوني وهذه الى سيليكسيوني وهذه الى سيليكسيوني. كيفاش عرفت بلي انهم سيليكسيوني؟ لان كاملين عليهم واحد الدائره هنايا، كل اللي فيه هاد الدائرات هادو الى سيليكسيوني. كيمكن لي نكليكي في الارقام الان شكون اللي سيليكسيوني. الارقام هما اللي سيليكسيوني. كيمكن لي نغير في الحجم ديالهم، كيمكن لي نغير في اللون ديالهم. حاجه اخرى كيمكن لي انني نسيليكسيوني غير رقم من هاد الارقام هذا. كمثال كنضغط المره الاولى كنلقاهم بلي هما كاملين سيليكسيوني، كنضغط على المره الثانيه كنلقى شكون اللي سيليكسيوني فقط هذا الرقم 10. كيمكن لي الان كنضغط عليه وكنخرجو على برا. الان ملي كنسيليكسيوني كيمكن لي نسيليكسيوني كل واحد على حده. كنضغط كنخرجو كنضغط كنسيليك باردون
الحاجة الثانية، شفت بلي انني كيمكن لي نسيليكسيوني كلشي وكنغير الشكل. كنسيليكسيوني واحد، هذا الواحد كنغيرلو تا هو يمكن لي نغيرلو اللون ديالو او الشكل ديالو او الحجم ديالو، ولكن كيكون على حده. الا كانوا كلشي سيليكسيوني باغ اكزومبل بحال هاد الطريقه، اذا غيرت اللون دابا الكل كيتغير لان كل الى سون سيليكسيون. كيمكن لي نضغط على الدائره وكيمكن لي نضغط مرة ثانية على المنطقة اللي باغي، وهنايا كيمكن لي نضغط ونجرها، كيمكن لي نخرجها على الباقي. بخلاف إلا كان عندي كلشي سيليكسيوني وجيت جريت، كنلقى بلي أن الكل كيتهرس. إلا ما سيليكسيونيتش غير واحد، سيليكسيونيت الدائرة كاملة وجريت، كنلقى بلي أنه كيفرق الكل كيتباعدو. دونك إلا بغيت نفرق غير طرف من هاد الدائرة كنسيليكسيوني المرة الأولى ثم المرة الثانية ثم نجر.